بنات، بنص هذه هوسة البضاعة والكراتين جاي اطلع لكم موديل كلش متحمسة له، وانا اريد اخذ قطعة من عنده. بنات، تتذكرون هذا الموديل وش قد طش؟ كانت اكو بيه مشكلة، اللي هي هذا الخيط، من تدخلون ايديكم وتلبسون العباية، هذا الخيط مرات يچلب بالاكسسوارات او باظافيركم وينقطع. من ينقطع ايش راح توقع؟ راح توقع هاي الخرزة. طبعا هذا القماش مجرد simple يعني، لان القماش مالتها كلش احلى وكوري. هذا مجرد simple نسويه على قماش صيني، مجرد simple نشتغل عليه. المهم، فهاي تنقطع هنا، هذا كليته يوقع. مجرد وحدة تنقطع، هذا نصه يوقع، وحقكم، لأنه سعرها مو رخيص حتى يجي شغل مو زين. فأني سويت نفس التطريز بس هنا بطانة. هسه راح اشوفكم شلون بطنتها وشلون القماش الجديد. कितना कपड़ा जाए؟ شوفوا بنات، الداخل مالتها صار كله بطانة، بعد ماكو خيوط تچلب بايديكم، والسواد مالتها فاحم يجنن. ساعة الفرحة تشوقت للعيد، عيد العيون وعيد قلب الصبابة رد.